مساء الخير عليكم وحلقة جديدة من شارك تانك. هنتكلم عن الحلقة ال 12 من الموسم الثالث شارك تانك، وتحديدا اهلا شاركس، انا مصطفى، معايا مروان وعبد الرحمن، واحنا شركاء ومؤسسين لشركه دنتولايز. دنتولايز شركة سوفت وير جاية وعارضة ساس برودكت، وشركات السوفت وير بشكل عام بتبقى حاجة من الاثنين، يا اما بروجكت بيزد يا اما برودكت بيزد. طيب ايه الفرق بين الاثنين كده بسرعة؟ الشركة لو بروجكت بيزد بتبقى شركة هي سوفت وير هاوس، بيجي لها مشروع تشوف ايه متطلباته وتبدا تشتغل عليه، والمشروع ده بتبيعه للشخص اللي جاب المشروع دوت بشكل كامل. خلاص انت البروجكت ده بيتكلف اكس مليون، بتاخده وهم ما لهمش دعوه ويتنقلوا لبروجكت تاني. طيب النوع التاني من الشركات دي بيشتغل برودكت بيزد، يعني هي الشركه بتصرف على منتج معين وتستثمر فيه وتعمله بكل تفاصيله وبعدين تبدا تاجره، والموديل ده بيتسمى ساس، يعني سوفت وير از سيرفيس. ببدا اديك البرودكت دوت مقابل فيز شهريه، فيز لعدد اليوزر، لعدد البوينت، يعني ليها اشكال كتيره، ولكن في الاخر كلهم يعتبروا ايجار، وتبدا تستثمر في الحته دي وتبقى مركزه في برودكت معين. نرجع بقى تاني لدنتولايز، هم واخدين البرودكت بيست، عاملين منتج خاص للعيادات الاسنان تحديدا، وبعدين فتحوه للعيادات الاخرى. شغالين بقالهم 2.5 سنين، قدروا خلال الفتره دي يدخلوا 1100 عياده، وده رقم كويس، ويعملوا مبيعات 19 مليون جنيه. كانوا جايين وطالبين 20 مليون جنيه مقابل 20% من الشركه، يعني مقيمين شركتهم ب 100 مليون جنيه. المنتج بتاعهم باختصار يعتبر برنامج لاداره العيادات او اي ار بي متخصص في الحته دي، بيدير بقى العيانين بالكيسز بتاعتهم والاشعاعات والتحاليل وتفاصيل كتيره. يعني الناس اللي عارفه يعني ايه اي ار بي هتبقى فاهمه القصه دي، ولكن هو اداره للعيادات الاسنان. طيب البرنامج ده هم عندهم حلم ان هم يوصلوا بمبيعات 400 مليون جنيه في السنة في خلال ال10 سنين اللي جايين. الحاجة الجميلة اللي هم بيفكروا فيها برضو ان هم عايزين يربطوه بالتأمينات او التأمينات الصحية اللي بتتعمل زي الاشتراكات بتاعة نقابة المهندسين وغيرها، وبالتالي من جوه البرنامج على طول يجي لك العيان تشوف الكارنيه بتاعه او التحويل بتاعه. الرابطة دي بقى قوية جدا، ومعمولة اليومين دول في المعامل ومراكز الأشعة الكبيرة، بتروح لهم انت مش محتاج تكونتاكت النقابة بتاعتك او شركة التأمين بتاعك، انت مجرد بتطلع الكارنيه، هم عاملين انتجريشن وتواصل مع البرامج بتاعتهم، يعرف ان انت فعلا مسدد الاشتراك بتاعك او دي زوجتك او ده ابنك بكل التفاصيل حواليك. الانتجريشن ده لو هم عملوه هيبقى ايدج رهيب، لان الشركات اللي في السوق بتقدم برامج اداره العيادات كلهم ما عندهمش الاوبشن ده. النقطه الثانيه بقى اللي خلتهم ثابتين رغم ان هم بقى لهم 2.5 سنين بس في السوق، ان هم درسوا المنافسين بتوعهم كويس قوي قبل ما يبداوا، وشافوا ايه العيوب او ايه النقط اللي العيادات دايما بتطلبها منهم وهم مش بيعملوها، وبداوا بيها كلها موجوده في اول فيرجن البرنامج. احمد طارق بقى دايما بيبهرنا، يعني سالهم سؤال غريب جدا، قال لهم ايه الفرق بينكم وبين برنامج ايكوفيا ونبراس؟ يعني دي برامج متخصصه جدا في عيادات الاسنان، انت عرفتها منين؟ يعني ده سؤال انا اتوقعه لو رايح اعرض السوفت وير ده على دكتور اسنان، وبالتالي غالبا اتعرض عليه برامج كتيره وشغال برنامج عنده في العياده. بصراحه احمد طارق عنده تفاصيل عن صناعات كتيره جدا، دي حاجه بالنسبه لي مبهره قوي. وبرغم بقى النولج الرهيب اللي عند احمد طارق ده، ولكن وقعت منه المره دي. دخل وقال لما اتكلموا على عدد العيادات اللي هم عايزين يروحوا لها، قال لهم مصر كلها فيها 30-40 الف عياده، مش هيبقى فيها الرقم ده من عيادات الاسنان. الحقيقه انا دخلت دورت ورا الرقم، لان الرقم انا مش شايفه كبير، لا احنا الاحصائيات بتقول ان القاهره بس فيها حوالي 89 الف عياده، فالمره دي جلت منك يا احمد يسار. الشباب اللي كانوا عارضين كل واحد فيهم متخصص في حته معينه، وفيهم واحد متخصص في البيزنس. لما ايمن عباس قال لهم بصراحه انا مش متحمس قوي، وبعدين انا شايف الدنيا رايحه للنو كود واللو كود، ودي يعني تخلي اي حد بعد كده يقدر يدخل يبرمج ويعمل برامج اللي انت بتعمله دوت. فبداوا يردوا عليه الاول التكنيكال، يقول له هو الموضوع مش كودينج، هو الفكره انت هتعمل كودينج لايه؟ لازم تكون عارف البروسيس كويس اللي موجوده جوه العياده. يعني انا شخصيا عديت بتجربه زي دي، عندنا سيستر كامباني وعملنا برامج متخصصه لعيادات البيتس. طيب الكلام ده احنا عملناه لان احنا عندنا خبره في السوق ده، وبالتالي البرنامج بتاعنا تفوق على برامج تانية وشركات كبيره قوي، لان هو بياخد ريكويرمنت من الشخص لكن هو مش شاربها ومش عارف تفاصيلها. الكلام بقى الجميل قوي اللي قاله بتاع البيزنس، ان احنا كمان مش بس بنبيع برودكت، انا ببيع لك سيرفيس بعدها وتريننج وتفصيلات ومتابعات. القصه مش مجرد كود انت بتشتريه، الساس برودكت بالذات مش سوفت وير انت بتاخده وخلاص، انت محتاج دعم حوالين السوفت وير ده عشان تعرف تكمل.
وبالتالي ردودهم بصراحه عجبتني قوي في الحته دي. محمد سلام بقى سالهم سؤال مهم قوي ودايما بيتسال في الحاجات اللي ليها علاقه بالسبسكريبشن بيز زي الجيم على فكره. سالهم كام في المية من الناس اللي اشتركت معاك بترجع تشترك تاني او بتجدد الاشتراك بتاعها؟ وده حاجه مهمه قوي. مش شطاره انك تخلي على فكره 1000 واحد يشترك في البرنامج بتاعك او في الجيم او في اي حاجه ليها علاقه باشتراك سنوي. الشطاره كام منهم هيكمل ويجدد الاشتراك ده تاني؟ فكان ردهم 90%. قال لهم طب ال 10% دول راحوا فين؟ برضه ردهم كان منطقي جدا. احنا عندنا 10% في عيادات بتفتح وتقفل، ناس بتفتح وتبقى عندها امل انها تكمل وتجيب سوفت وير وكده وتقفل، وده بيحصل وارد، وشويه منهم بيقع او بيبقى في ريزيستنس جوه العيادات. فالردود كلها منطقيه ومن على ارض الواقع بصراحه. احمد طارق كان اول حد يعرض عليهم، عرض عليهم 20 مليون جنيه اللي هم عايزينها، ولكن مقابل 45%، يعني تقريبا قيم الشركه بحوالي 45 مليون جنيه، وهو كان اكتر واحد مقتنع بيهم. بعديه دخل السويدي قال له طب خلاص هدخل معاك في القصه دي. اللي عجبني بقى فيهم ان هم لعبوها صح. لما ايمن عباس جه يقول اوت هم كانوا عايزينه، فقالوا لا احنا شايفين ان حضرتك بالذات هتبقى مفيد جدا لينا، وبداوا يحاولوا يقنعوه ويلعبوا على الحته دي، وخلوا طارق هو يقول لا ادخل يا ايمن والقصه دي هتبقى مفيده فعلا، وبدا يعرضوا عليه تفاصيل هم ازاي هيجوا مميزين على الناس التانيه بطريقه شيك من غير بريشر. فجابت معاهم وفي الاخر دخل معاهم الثلاثه شاركس. ايمن عباس بس قال تعليق في الاخر ان احتمال يبقى في كونفليكت بين الشركه دي وشركه تانية هو مستثمر فيها اللي هي دوايه، فيعني قال لهم هيتشكل عقود، لو مفيش مشكله هيدخل معاهم، يبقى خرجوا بالاوفر ده 20 مليون مقابل 45% من الشركه، يبقوا استفادوا بثلاثه شاركس معاهم. وده كان ملخص الفقره بتاعه دنتولايز من الحلقه ال 12 من الموسم الثالث شارك تانك. لو عندكم اي اسئله او استفسارات اكتبوا لنا في الكومنتات. لو عايزيننا نتكلم في اي مواضيع تانية خاصه بالبيزنس ابعتوا لنا على طول. ما تنسوش تعملوا لايك وشير، ولو انتم على اليوتيوب تعملوا سبسكرايب للقناه. ما تنسوش تتفرجوا على الحلقات اللي جايه والحلقات اللي فاتت من شرح تانك.